بشويه. ايوا السلام عليكم يا المشاهدين، لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا المنظر هذا، غني يعني التعريف، بلا ما نحتاج نقول لكم شكون، بلا ما نحتاج نقول لكم فين هاد البلاصه فين، راكم عارفين كلشي تيعرف مدينة افران سويسرا المغرب. انتم شوفوا تبارك الله، انا كندير هاد la vidéo هذا بالنسبة للناس اللي كيبغيو يشوفوا افران، كيبغيو يعرفوا الاجواء كيفاش هي. انا سجلت لكم اليوم نيت وحطيت لكم اليوم نيت، ومرحبا بكم الناس اللي بغاو يمشيو يشوفوا هذا المنظر الزوين تبارك الله ما شاء الله، الصراحة زوين. ايوا هي تكبطوا لبسوا مزيان، كاين عندكم شي صبابط ديال الثلج، شي صبابط ديال الثلج، عندك كيس ديال les gants والكبابط الطراب، راكم عارفين. شوفوا تبارك الله حتى هاد النافوره حتى هي مجمده. المهم الشجر راه بدا كيطيح منه، كاين شي بلايص مازال فيهم، ولكن الارض تبارك الله راه مازال ما تقدرش تدوز، راه تيوصل حتى لعند الركبة تبارك الله. ها انتم كتشوفوا، شوف تبارك الله البياض الناصع. هاد الشيء كتشوفوا هنا راه هذاك داك المهم داك سميتها الجرده، داك الشيء اللي في الجرده، داك la truine راه عالي وتبارك الله كلهم مفرش بالثلج. ايوا ال train حتى هو خدام تبارك الله، حتى هو خدام الصراحة، واخا الثلج راه ال train خدام، والناس تبارك الله الوليدات كيلعبوا، الناس فرحانين وعاجبهم الحال. ونجيو لكم هاد البليصه حتى هي تشوفوا، شوفوا تبارك الله هادشي راه مكرطين والطريق مكرطه باش الناس كيدوزوا على راحتهم، ولكن الجناب تبارك الله عامرين. انما نتوما كما كتشوفوا الطريق هذا دابا نقية بالنسبة هذاك زعما الطريق زعما خاوية الطريق بالنسبة للناس الطوموبيلات وداكشي كاين شي مشكل، ولكن لداخل تبارك الله هانتوما كتشوفوا هادشي ال gazon اللي كان تيبان خضر كله ولا تيبان ابيض. هذا لوطيل هنايا مقابل مع هاد الجريدة هادي، هانتوما دايرة ال centre الاخوات، دايرة ال centre اللي حدا السبع.